السلام عليكم ورحمة الله. خوتي، لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين. المهم جيت نوريكم البيض اليوم نهار 12 باش درتهم في الفقاصة، وجيت ندير لهم ميراج نشوف البيض اللي مخصب واللي ما مخصبش. المهم خليكم معايا، انا كندير الضو ديال التليفون، ولكن حتى هو كيضوي مزيان. هانتوما هذا شكون كيبان لكم ولا لا؟ المهم هادي بيضة مخصبة. وهادي بيضة مخصبة، كنتو كتشوفو يبانو لكم العروق. عمرو مخصبة. مخصبة. المهم بيض مخصب راه باين، كيكون كيبان لك داك الشويه لتحتاني كيبان صفر، والفوق كامل ما كيدوزش الضو في وسط البيضة، هذا كيكون مخصب. هانتوما شفتو يبان لكم العروق في وسط البيضة. وهادي ما مخصباش، البيضة اللي ما مخصباش هانتوما كيدوز منها الضو، كتبان كاملة كيبان فيها الضو. المهم هادي ما مخصباش، نكملو. هادي مخصبة. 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 المهم هذا هاكا كيكون البيض المخصب، واللي ما مخصبش راه غادي يبان لكم كما قلت لكم بحال هادي، هادي ما مخصباش. والاخرين اللي وريتكم دابا مخصبين 100%. ان شاء الله نتمنى الله التيسير لينا وليكم ان شاء الله. هانتوما اخوتي، الا كنتو كتشوفوا يبان لكم الفلوس كاع كيبان لداخل، سبحان الله العظيم. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، دابا ندوز عليهم كاملين. المهم انا وريتكم غير الطريقة كيفاش كنشوفوهم انا. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو، ونتشوفوا في شي فيديو اخر جديد ان شاء الله.